La famille، مرحبا بكم في مدينة شتوتغارت، يعني باش نصوروا لكم الاجواء نتاع ال Coupe d'Europe. المانيا العام هذا 2024 منظمة ال Coupe d'Europe، وباش نصوروا لكم الاجواء. خسارة ما نكونوش في برلين ولا في منشن، الطرح الاولاني في منشن اليوم باش تلعب، mais نصوروا لكم الاجواء في المانيا وال ambiance. فما احتفالات، فما festival كامل عملته مدينة شتوتغارت، وعاملين écran كبير و fan zone، ونصور لكم الاجواء mes amis. هذا شارع الملك كونيغشتراسه في مدينة شتوتغارت، في المقاطعة بتاع بادن فوتنبرغ، في الجنوب الغربي في المانيا. فما المباراة الاولانية باش تلعب، الطرح الاولاني باش يتلعب ضد اسكندنافيا، وباش يتعدى الطرح باش يعملوا الافتتاحيه هذيك ال cérémonie تاع الافتتاح، بعد باش يعدوا الطرح. والعباد هابطة، الجمهور هابط باش يشجعوا المانيا ويتفرجوا في الافتتاح. ما تاحت لناش الفرصة باش نصوروا لكم في ال Coupe du Monde، لكن هاي جاتنا الفرصة باش نصور لكم ال Coupe d'Europe من قلب الحدث من المانيا، من البلد المنظم. ال sécurité في البلايص الكل، نظام منظمة. هذوما الحواجز عاملينهم باش ما تدخلش حتى كرهبه، وما تدخل كان سيارات بتاع الشرطة، كان كرهبه الحاكم. المانيا ماك تعرفوا دولة منظمة ياسر و stricte برشا، وماخذين الاحتياطات اللازمة الكل باش ينجحوا يعني باش ينجحوا الاحتفال هذايا، يعني بالتنظيم بتاع Coupe d'Europe. نظمته اول ثاني مرة وتنظموا Coupe d'Europe المانيا، نظمته قبل كي كانت منقسمة دولة المانيا الشرقية والمانيا الغربية، واول مرة تنظموا هما متحدين، ويعني فرحانين به برشا l'événement هذايا. توا باش نمشوا لل fan zone. Fan zone عملوها كبيرة باش العباد تجي تتفرج وتشجع، يعني les touristes، واحتفالات احتفالات احتفالات المانية بحته. هاي وصلنا لكم، صوروكم. مرحبا بكم من قلب الحدث في مدينة شتوتغارت. كما تشوفوا الحاكم في البلايص الكل، العباد، جمهور. هذايا ال fan zone اللي عملوها، شو العباد جاية من كل مكان. هاي العباد، foule نتاع العباد، شوف كيف كلها باش تدخل ال fan zone هذيك. نشوفوا هذيك عاملين l'écran كبيرة مشروبات، مسكين مشروبات. هذوم الكل جدد، ركبوهم جدد يعني الاحتفال. هوني فما قهوة، كان فما تيراس. ال fan zone هاي من هنا، نحن لازمنا نشوفوا كيفاش الخطة، كيفاش باش ندخلوا. نصوروا لكم الاجواء. الليلة هو الافتتاح مع 9، ما قعدش برشا وقت، mais تشوفوا حل كيفاش باش ندخلوا. Juste نصوروا لكم الاجواء اصدقائي صديقاتي الاعزاء. انا ما فهمتش ال fan zone علاش عملوا لها الحدود بتاعها غاديك، علاش ما وسعوش شوية يعني. من هنا باين اكثر. هاكا l'écran غاديكا، فما écran اخر وقيلا الدخول. عملية جدا مستحيلة. شو العباد في الصف ماهمش يدخلوا في العباد، وقيلا معبيه اكثر من normal، فما يعني فما fan zone اخرى من الجهة الاخرى. نمشيو نعملوا محاولة. Right now. هذا stand تاع كوكاكولا عاملين فيها تربح كل يوم، فما 12 ticket، 12 ticket، وكل يوم فما 12 واحد ينجم يربح. شنو تربح كرهبة. Künstlerbund auszuweichen. Da ist der Einlass. نكملوا نعملوا بكم دورة باش ما نقعدوش شادين برشا صف. بعد كان دخلنا ما دخلناش، ليا وليكم ربي. ليدول شركة زاد عاملة stand نتاع اشهارات، اشهار. هذه فرصتهم هما شركات هذوما باش يعملوا الاشهارات نتاعهم. نجم تلعب. السلام عليكم la famille، مرحبا بكم من المانيا، من قلب الحدث، اجواء نتاع كاس اوروبا. شنو يعملوا هنا؟ هذا كل شيء ماكله نفذوه بلاش، يعطيو فيه ببلاش. وين تنجم تلعب apparemment معنا ما نلعبوا العباد. عاد نجم تعمل تصويره. نكملوا نعملوا دورة. هاي بيوندي خلطت لألمانيا، هي sponsor. بيوندي sponsor نتاع ال Coupe d'Europe 2024. بيوندي apparemment électrique. اللي sponsor نتاع 2024. شوف اجي يمشي. شوف المانيا بلاد السيارات اصدقائي، لكن بيوندي فردت راحة في المجال normalement، والسيارات الصينية توا باش يدخلوا باش يجتاحوا اوروبا. المانيا هي اكبر دولة مصنعة نتاع سيارات في العالم، يعني من غير ما نزيد نحكي لكم الناس الكل تعرف. لكن بيوندي قاعدة، بيوندي اللي هي شركة صينية قاعدة تجتاح في المجال والاسواق الاوروبية، وبالدليل هاي عاملة هي sponsor يعني نتاع ال Coupe d'Europe 2024 في المانيا. حاطين جايبين des prototypes des modèles، حاطينهم اشهار، نعملوا اشهار بيوندي فماش ما تبعث لنا كرهبة. بيوندي send me a car, I will promote your car for all my life to the end of my life. هاي بعثوا لي كرهبة بيوندي، كان عندكم سيارة نعمل لكم اشهار. هاي كرهبة حلوة، وقت ال confort على الاخر. هاو l'écran tactile هوني ما شاء الله، موسيقى واحد وكل شيء. خافنا نكسروها الكرهبة. او لهنا SOS ولا شنو، كل شيء يعني حلوة. électrique automatique. شو فماش، ما عادش فما ال boîte de vitesse والحكاية هذوك الكل ما عادش. شو هذيك حلوة برشا. carte grise بيوندي حلوة. حلوة برشا سيارة، حلوة برشا بيوندي. داخل زادة spacieuse normalement، كما تشوفوا هنا طويل ولا قاعدة مرتاح، قاعد مرتاح. spacieuse بيوندي. شو العفسة في الكرسي، يبدا واحد يبدا قاعد يسوق تجبد له شعره. ولا بيوندي يعطيهم الصحة. حاطينها للإشعار، حاطين كرهبة أخرى بيوندي سيل. هاي كتفوتات، هاي شوفوا فيها حتى حد سي عائلة. كملوا نعملوا بكم دورة. هذا تربح حاجات، يربحوا stand هذا والآدم مساحة. Fan zone حلوة ياسر، عملونا fan zone حلوة، fan zone لل friend zone. هذا ال baby foot انا شفناهم الكورة. لازمو يجيبها غاديك. حفلوها الشتات، عملوا des stands، عملوا فازات حلوة ياسر صراحة. أنا 2006 وقت ال Coupe du monde مانيش موجود هنا في ألمانيا، نخدم في جربة في ال tourisme، لكن يحكوا لي les cousins نتاعي واصحابي واحد قالوا لي في ال Coupe du monde لهنا زادها حاجة واو 2006، bon 18 سنة التالي، اما تويكا حفلوها باهي حلوة، عجبني التنظيم باهي. Bon كان كبروا شوية في ال friend zone. الحمد لله. Friend zone هذاك l'écran، احنا بجهة من غاديكا. شو الصف هذوما الكل العباد تستنى باش تدخل تتفرج في الطرح والافتتاح. Impossible الحكاية، impossible. كون شي نلقى واحد من ال sécurité يزرفنا، اما صعيبة شوية العملية. شو العباد يعني العباد هذوما الكل ما نزلوا ما دخلوش، يعني العباد هذوما الكل مقبله يستناو. مقبله نصور، مشيت الكاميرا وندور نصور لكم، impossible باش ندخل. ما نحاولوا نجتهدوا، نحاولوا نعملوا محاولة. نعملوا محاولة بالك شي تحت. شو جمهور ما غاديك. صحابي وحبيبي هذوما الكل مازالوا ما دخلوش، والصف هذايا من فما منه 25 صف، نجمو احنا ندخلوا زعما نجمو نزربو. Hallo. Stopp. Ich muss ja auch rein. Nein, Sie dürfen nicht. Warum nicht? Weil Sie sich an der Schlange nicht halten. Warum die kommen rein, ich nicht? Wir arbeiten hier. Ach, ich auch arbeite hier. Nein, Sie arbeiten nicht hier. Ja, warum Sie sind so sauer? Ich bin nicht sauer, weil Sie filmen gerade. Ja, aber bitte, lachen und so. Ich lache doch. Ja, ich probiere mal jeder, wenn du diese Leute sehen. Jeder probiert, ich weiß. Darf ich probieren? Nein. Keiner hat das gesehen. Doch, viele haben das gesehen. Sorry. Wer hat es gesehen? Ich. Und er. Komme ich vielleicht später. Und sie und er und er. Sorry. حبيت ندخل لكن المحاولة بتاعي بقت بالفشل. حاولنا نعمل محاولة أخرى. الحل الوحيد باش تفرق الحذبة هذه كل je pense à mon avis أتوقع المطر، كان تصب المطر تو هذوما الكل يروحوا واحنا نجموا ندخلوا نصوروا. الحل الوحيد، sinon هانا نصوروا وكا دخلنا ما دخلناش مش مشكل، تو نجو غدوه كيما فما حتى حد ونصوروا لكم ال fan zone. Point final، easy peasy. هذه fan zone اخرى عاملينها بنكين العباد، عم فماش écran، écran مغادي، افتتاح مغادي. Fan zone يعملوا فيها concert، عاملين scène غاديكا و يعني عاملين terrain normalement كيما terrain تاع ال volley، mais terrain تاع foot تاع الرمل عاملين. فما كورة حاكم في كل بلاصة. ايه نعاودو نجيو نصور. احنا هذا النهار الاولاني مازلنا ما صورناش، يعني مازال عندنا ما نصورو. صورنا احنا سيدي يعني نصور لكم، mais مازلت باش تربح تو نزيد نصور لكم اصدقائي. Normalement يعني حدنا لهنا ونعاودوا نرجعوا من الجهة الاخرى، نعاودوا نحاولوا باش bon فما espace اخر عاملين يصوروا فيه، قلت يصوروا عاملين فيه l'événement، وتعاودوا نرجعوا لل fan zone. ما غاديك هو الافتتاح مع 9 ولا معنا وقت تويكا normalement، ولا الطرح الاولاني مع 9 ولا ماني عارف بالضبط. احنا انا صورناكم واغتنمنا الفرصه. انا واحد من الناس عندي مده ما صورتش، نصور لكم فيديو مرة في العام، اما تويكا هنا نصوروا ورجعنا نحاولوا باش نهبطوا لكم محتوى. بس هكا الجماهير الألمانية يعني مدينة شتوتغارت. مانيش عارف عاد شكون باش يعلق عليه الطرح الاولاني هذايا. اسكندنافيا، اسكتلند، دولة مسكينة، دولة باهية هي يعني ديمقراطية ويعني تنصر فلسطين، لكن في الكورة قدام ألمانيا عبارة على فيل كبير ونمالة. يكوروا العباد، أي حاجة فيها كورة تويكا. بيك بونج بالكرة. الألمان أبدعوا بالحكاية هذوما، عندهم ألعاب يلعبوهم كان مهم، هذايا ما نعرفوه، هذايا بيك بونج بالكرة بالضبط، بيك بونج كروية. عندي مدة ما شفتش كورة. هذايا باش تعجبكم les amis على الاخر. كنا صغار نلعبوا défense، عرفتها ديما جراج الحومه ولا جراج الكبير، باب الدار كبير نعملوه جول، هو جول. هذايا عاملينها mais électrique بالذكاء الاصطناعي يعني على الذوق الالماني. تفرجوا شو الحيط يعمل commentaire، تجي فيه كورة يعمل commentaire، كل مرة تشعل لك بلاصة وانت لازمك تقمر فيها. هاك كي يجيبها غالطة تشعل حمراء. تويكا كي شعلت له غاديكا زرقاء يلزمو يجيبها في الزرقاء. Sorry. باش يلعب ولده، بالطبيعة ولده أكيد يلعب خير منه. عطاو الحيط ريتو جابها غالطة، ركحت الكرة، جابها غالطة ما عرفش يكور. احنا اللي هما كوروا حفاية، عندنا بطحة في الحومة تقول في البرازيل. كوروا ما كوروش بالكدا. احنا كي كنا صغار نكوروا خير منهم، احنا غير ما عندناش الامكانيات وما عندناش التيرانات وما عندنا حتى شيء، ما عندناش الجمعيات وما عندناش الاحاطة لا الاجتماعية لا النفسية لا التربوية لا حتى شيء، sinon رانا خير منهم على الاخر. mais هما عندهم التكنولوجيا يعني والامكانيات اللي توفروها للصغار باش يطلع كوارجي ولا يطلع boxeur ولا يطلع يلعب hand ولا basket ولا باش يلعب فهمت؟ تفرج هذا يونغ، يلا يونغ. جابهم كل صحاح. فالش ما جابهاش، انت ثلاثة كورة. نكمل. هذا يعملوا لهم mini terrain يعني événement احتفالية كاملة خاصة بالكرة لل fan zone، لل zone de fans. بيبي فوت على عجلة، بيبي فوت، بيبي فوت. في ألمانيا يلعبوا بيبي فوت على الآخر راهم. ألمانيا بلاي ستيشن فيفا، بلاي ستيشن تراح فيفا. هذه بلاصة للجمهور هاي عاملينها. مرحبا بنا يا جماعة في ألمانيا، كما كنت أصور لكم من مدينة شتوتغارت. شتوتغارت هي مدينة موجودة كما قلت لكم في الجنوب الغربي تاع ألمانيا. باش تلعبوا فيها دراهم تاع كورة، mais مش اليوم، يوم الافتتاح تلعب في بايرن، يعني كما تعرفوا بايرن. الأحداث نتاع ال Coupe d'Europe، أول مرة في حياتي أنا نحضر événement هكا كبير à part Coupe d'Afrique في تونس عام 2004، وهذا événement كبير. mais هاو اتاحتنا الفرصة يعني والقدر باش نحضروا ال Coupe d'Europe من قلب الحدث، من المانيا، من الدولة المنظمه، من البلد المنظم، Germany، Deutschland. شو البوليسيه وين قاعدين حاطينهم؟ الفوق، شو الفوق هذاك؟ Free Palestina، Free Palestine، free free Gaza، Free Palestina. ان شاء الله غزة تنتصر ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا حبيبي، شكرا حبيبي، تسلم لي. ايه على اليوتيوب تلقاها، على اليوتيوب. السلام عليكم. شو حطوهم غاديك. هذه عاملين ال friend zone، قلت لكم ال fan zone، fan zone مش friend zone، ال fan zone. خيمة كبيرة، عباد مبنكة. ما صورنا لكم الجهة هذه، عاودوا نرجعوا لل hot spot، نرجعوا للبلاصة الكبيرة هذيك، نحاولوا باش ندخلوا لل événement. كان نجمنا، ما نجمناش، ليه ليكم ربي يا زلمة. هاي let's go. Apparemment soit الطرح بدا soit الافتتاحيه بدات، انا نزرب باش نجم نصورلكم. بيبي فوت في كل مكان. بعد باش يعملوا لهم؟ باش يطيشوهم؟ مستحيل عملية الدخول يا شباب. شو الصف مازال غاديكا، و normalement مستحيل عملية الدخول، والا باش يزربوا ويدخلونا. الصف تحل، باش نعاودوا نعملوا محاولة أخرى وإن شاء الله تنجح الخطة يا ربي. بدات تتفرق الحقبة لهنا شوية. شو الصف يا جماعة؟ فما صف bon، صف ça va عادي يروحوا، نزرفوا احنا شوية، معناتها عباد زرفين. Apparemment نجمو ندخلو. مثلا عملية الدخول الله أعلم معبية، خاطر الداخل وقاعدين يدخلوا كيف العباد تخرج. اما تو باش يبدا الطرح impossible العباد باش تخرج. Liebe Fußballfans, der Hinweis, dass die Eingänge von Seiten Café Künstlerbund. Mensch. Der wäre doch wild gewesen. Ach, verdammt, vorbei. ما نجمناش نصوروا لكم الداخل، نصوروا لكم لهنا التليفون. ما نجمناش نصوروا لكم الداخل، انا بالصف الكبير نصور لكم التليفون نتاع الصف. بدينا نقربوا من الباب، بدينا نقربوا من الباب، ما عادش بعيد برشا. بعيدة هي، اما بدينا نقربوا. باش نرجع الكاميرا باش تطيح، وانا juste حبيت باش نصور لكم الداخل. هاي تو نسكر الكاميرا. مازال لنا متر ونص على l'entrée، نصور. تعبنا بلو نستنى ومن بعد مسابقة ساعة عربي. النظام جديد. Tasche, Rucksack, du musst eine halbe Stunde machen. Glaube ich, ja. Hey Kollege, ich habe gar nichts dabei, keinen Rucksack. Ich will rein, Bruder. Ich muss nur kurz filmen, weißt du? أو دخلنا يا جماعة، مرحبا بنا في ال fan zone. ألمانيا ماركت بونتو ما تفرجناش فيه. ألمانيا ماركت بونتو احنا ما تفرجناش فيه حتى شيء. في الإعادة. Der erste Torschütze der Europameisterschaft 2024. يعني بلاش ألمانيا، اسكندنافيا، اسكتلند. قاعد بلاش ألمانيا، شو جمهور يعني. شوفوا غاديك فما écran أخرى عبيد. هذيك قعدنا نهار كامل ودخلنا. Deutschland, Deutschland. Bruder, Schein kommt. Original, original. دخلنا ألمانيا ماركة بونتو. عبارة على في استاد، ما ماكش في استاد. تتفرج واقف فكرة كبيرة. الكاميرا هذه خسارة ما نجمش نعمل بها zoom، سيدي عفسي عليها شوية لكسرها. Hey, Silas, das ist nicht. Das ist nicht. نجربوا ندخلوا شوية باش ما نقعدوش في bloqué. أنا ما كان ندخلوا bloqué وجملة واحدة داخل. Was ein mutiger. مرة ندخل Platz frei hier! Aber ganz schnell, die, wo Ticket haben, dürfen rein. Platz frei, Jungs! So, ich hab nichts. دخلنا البلاصة من بعد جي ال VIP وال sécurité هما يتكشوا عليا. ما نحبش نعمل عركة. هذا يجاني مارتيني يكلم فيا. عبيد وين؟ احنا كنا من تيلم وغاديك انا شو نلقاو رواحنا ما شاء الله. شوية اخر تنلقاو رواحنا قدام l'écran. قولوا لي كان تحبوا نصوريكم قدام l'écran نصوريكم. Hey, mach den Weg frei, hab ich doch gesagt. 18 دقيقة ألمانيا مركز ثاني. حماية مدنية أكثر من واحد. هاي العباد اللي ما دخلتش الكل قاعدة لهنا. هذيك الدروج مشهور هذاك. عسيلو من هنا ينتهي الفيديو أصدقائي، صورنا لكم بما فيه الكفاية أجواء الافتتاح نتاع كأس أوروبا. وللحديث بقية، كان كاتبة نصور لكم، كان مش كاتبة نتقابل في فيديو جديد إن شاء الله. أما بالتأكيد مش عام الجاي. أنا ما spécialité بتاعي فيديو في العام، زوز فيديوهات في العام. المرة هذه إن شاء الله باش نرجعوا لكم ونصوروا بلاش برا تام بلاش ضربين لوحة، باش نرجعوا نصوروا لكم على طول. هاي peace and ciao كاكاو.